السلام عليكم. دونك بالنسبه لي سيكونس اللي عندكم في ليكزامان ناسيونال هما لا ديسكريبسيون فونكسيونيل فيها لاركيتكتور دان سيستيم اوتوماتيزي فيها لا شين دانفورماسيون الشين داكيزيسيون الشين داكسيون لا بارتي اوبيراتيف لا بارتي كوموند l'alimentation l'énergie traitement de l'information بالنسبه للراكوردومون دان اوتومات بروغرامابل هاد لا سيكونس مكايناش في امتحان ولنا هاد لا سيكونس هادي élaborer un programme d'un automatisme commandé par un automate programmable هذا كاين فيه لونغاج ا كونتاكت اللي هو لونغاج لادير وفيه لو غراف سيت هادو هما اللي غادي تشوفو نورمالمون. دونك بور لا بروميير سيكونس اللي عندكم لاركيتكتور درنا بي. دونك بالنسبه للاركيتكتور هي هادي لاركيتكتور درنا بي هي دونك ان اوتومات بروغرامابل اندستريال. دونك نورمالمون هذا هو لو ميكرو بروسيسور يعني هذا هو كيجير لو تريتمون دي دوني هذا هو اللي كيسير يعني لو ديغولمون ديال لي سيكونس فوقاش تخدم هاد لا سورتي فوقاش تطفى فوقاش المهم داكشي ديبون دي زونطري و دي سورتي بريسيدونت. دونك عندنا هذا هو لو بروسيسور هو كيما كنقولوا المخ هو لو سيرفو ديال هاد لا كارت الكترونيك. كاين عندنا لو سيرفو كاين عندنا نورمالمون برومييرمون كاينه نورمالمون في الاول كتكون لاليمونطاسيون. دونك لاليمونطاسيون هي اول حاجه خصك ضروري باش يخدم هاد البروسيسور خصو واحد لاليمونطاسيون تغذيه. دونك هاد لاليمونطاسيون لو رول ديالها شنو هو انه نورمالمون كنعطيوها 220 ضروري اي حاجه كنخدموها حنا بالبريز ديال 220 اي جهاز تلفازه ثلاجه ماشينه لافي كتخدمها ب 220. دونك حتى لوطومات بروغرامابل نورمالمون كنخدموها ب 220 فولت ماشي غادي نجيو نعطيها 220 ديريكت ولكن ضروري اترافير اون اليمونطاسيون الكترونيك ضروري خصني ندوز 220 لاليمونطاسيون غتاليمونتي لي لو بروسيسور باش ب 5 فولت. دونك اول حاجه قلنا لاليمونطاسيون هادي بور اليمونتي لو بروسيسور وتاليمونتي لي زانترفاس دونطري وتاليمونتي لي زانترفاس دو سورتي. نهضرو دابا على لي زانترفاس على الميموار دو بروغرام. ميموار دو بروغرام نورمالمون اغلبيه دابا ديال لي زوطومات اللي هما جداد كتكون الميموار دو بروغرام كتكون عندنا ميموار بحال اليو اس بي ميموار فلاش هي اللي كنديرو فيها البروغرام ديالنا كنسيرو فيها البروغرام. وهاد الميموار هادي دايرين عندنا ليزون مع بيريفيريك دو بروغراماسيون بحال بيسي نورمالمون كنا بيسي هو باش كنديرو لا بروغراماسيون ديال هاد لوطومات بروغرامابل. دونك لا ليزون كتكون ما بين البيسي وما بين الميموار دو بروغرام دو دوني بيسي ولا كيكون عندنا واحد لو كيت دو بروغراماسيون كيكون بحال اباري فيها لي توش بحال كلافي فيها كلافي وكنكونيكتيوها مع لوطومات وكندوزو لو بروغرام ديالنا لوطومات بروغرامابل. عندنا انترفاس دو كومونيكاسيون هادي كتصلح باش تكومونيكي اوتومات مع اوتومات اخرى. باغ عندنا اوتومات باش تكومونيكي مع واحد لانترفاس اخرى اولا تكومونيكي افيك ان اوتر اوتومات. هادي سيت اون انترفاس دو كومونيكاسيون ضروري كتكون لا ليزون ما بين البروسيسور هو اللي كيعطي لي زوردر باش تكون لا كومونيكاسيون اولا ما تكونش. كاين عندنا انترفاس دونطري انترفاس دو سورتي. لو رول ديال الانترفاس دونطري هو انه نورمالمون ديسبوزيتيف دونطري باغ اكزومبل عندنا ان بوطون بوسوار ولا ان كابتور باغ اكزومبل كابتور دو فان دو كورس. دونك هادو كابتور ولا هادو بوطون بوسوار شروليوه مع هاد الانترفاس مع البروسيسور. دونك ضروري كيخصك واحد الانترفاس دونطري انه هاد الكابتور مثلا نديرو ليه ب 24 فولت خصنا الانترفاس خص البروسيسور توصل له 5 فولت
دونك هاد الانترفاس لو رول ديالها هو كونفيرسيون، كدير لنا لا كونفيرسيون، كونفيرتي هاد 24 فولت 5 فولت، اولا يعني بحال بغينا نقولو هاد الانترفاس دادابتاسيون، ادابتي لنا 24 فولت، يعني لونطري اللي هي 24 فولت مع لونطري ديال البروسيسور اللي هي 5 فولت. بالنسبه للانترفاس دو سورتي، باغ اكزومبل انا عندي هنايا واحد الفويون، واحد لومب غادي تخدم لي ب 24 فولت، 24 فولت، دونك البروسيسور شنو غيخرج من هنا؟ غادي يخرج 5 فولت، غادي يخرج 5 فولت. هاد الانترفاس دو سورتي خصها تخرج لي انا 24 فولت، دونك 5 فولت خصها تخرج. هاد الانترفاس دو سورتي دوز لي هنايا شحال؟ غادي تكونفيرتيها، دير كونفيرسيون لمن ل 24 فولت باش تاليمونتي لي لا لومب ب 24 فولت. هنايا ديجا كتكون عندنا هنايا 0 فولت، دونك لا لومب غادي تشعل. دونك هذا هو الديسبوزيتيف دو سورتي، فويون ولا ان كونتاكتور باغ اكزومبل، بوبين دان كونتاكتور. هذا ديسبوزيتيف دونطري هو نورمالمون راه سي ان بوطون بوسوار ولا ان ديتيكتور دو بوزيسيون، كابتور بار كونتاك هما هادو، هما لي كابتور بار كونتاك هما هادو. دونك كاين كونتاك افيك لا ماتيير، نورمالمون اون فوا الكارطون كيقيس هاد الكابتور هذا كيديتيكتي كيدير لنا هنا ان، يعني عطانا انفورماسيون ديال ان، كانت ابسونس ديال هاد البرودوي كتكون عندنا زيرو، دونك ان سافو دير 5 فولت، زيرو سي زيرو فولت. هنايا غاديتيكتي شي باغ اكزومبل شي حاجه اللي هي خفيفه، نورمالمون كاين واحد اللي ليبرا خفيفه باش سينو الا درنا شي حاجه اللي هي بحال هادي نورمالمون عندها ايفور غادي تبلوكي لنا هاد تكوانسي ما تخليش يتحرك. كل بياس عندها نورمالمون الديتيكتور ديالها، هادو نورمالمون ديتيكسيون بار كونتاكت، كاين ديتيكسيون بار سون كونتاكت. على ديتيكسيون سون كونتاكت هذا افي اندكتيف، بار افي اندكتيف. ملي كتكون عندنا شي بياس ميتاليك باغي نديتيكتيو لا بريزونس دون بياس ميتاليك، نورمالمون كنديرو كابتور دو بريزونس، هو هذا لو سامبول ديالو كابتور دو بريزونس كي بازي على لو مانيتيك. دونك هنايا هذا كيكون كيكري واحد الشون مانيتيك، هذاك الكابتور كيكري واحد الشون مانيتيك، اون فوا لا بياس كتقرب له كيديتيكتيها، كيولي امبليفيكاسيون ديال لو شون مانيتيك. لان دائما قلنا بانه الا كان عندنا شي بوبين وقربنا لها واحد لا بياس ميتاليك اللي هي الحديد، لو شون مانيتيك سومبليفي كيكبر، دونك اون فوا لو شون مانيتيك كيكبر كديتيكتي لنا بانه كاين واحد لا بياس. هو اون فوا تبعد ما كايناش ديتيكسيون قربوها هي ولات عندنا لا بياس اي ديتيكتي. دونك هادي سون كونتاك الاولاني اللي شفنا، هادي سون كونتاك الاولاني اللي شفنا افيك كونتاك. بحال دابا هادي هنايا كيديتيكتي بلاستيك، هذا كاباسيتيف. نورمالمون عندنا ديتيكتور كاباسيتيف كنقدروا نديتيكتيو به الكارطون بحال دابا الزيت، بلاستيك نقدروا نديتيكتيو به البلاستيك، زيت، شي حاجه اللي هي ايزولونت. اما الا كانت شي حاجه ميتاليك كنديروا مانيتيك، هذا هو لو سامبول ديالو كيديروا فيه كوندونساتور. كاين فوتو الكتريك، فوتو الكتريك هو اللي كيستعمل في مرجان، يكون عندك ايميتور وكيكون عندك ريسيبتور، ها ليميتور ها ريسيبتور، اون فوا دازت شي حاجه قدامه كديتيكتا، ولا ا ريفليكسيون. هاكا نشوفو لي زيكزومبل، نديرو سيستيم ريفليكس. عندنا فيه كابتور، فيه ديتيكتور هنايا دو بريزونس، ولكن شنو يدير؟ غادي يدير ليميسيون ديال واحد لو رايونمون، داك لو رايونمون دايما كيرجع له، اون فوا لو رايونمون ما رجعلوش كيعرف بلي اون بياس اي ديتيكتي. او في هاد الحاله هادي نورمالمون هاد لا بياس هادي ديتيكتي. كاين سيستيم باراج، سيستيم كيكون عندنا ايميتور ريسيبتور، كيكون دائما كونيكسيون بيناتهم، دائما واحد لا لوميير ايميز بار هاد ليميتور اي روسو بار هاد ريسيبتور. اون فوا دازت واحد لا بياس كدير لنا فريناج ديال هاد لا لوميير هادي، دونك اون فوا كاين فريناج ديال هاد لا لوميير ما دازتش
ديك الساعه كنقولوا راه لا بياس اي ديتيكتي. كاين هنا لي سيستيم دو بروكسيميتي. سيستيم دو بروكسيميتي كيكون لا بياس هي اللي كدير ريفليكس ديال لا لوميير. على بالك كان شي حاجه فيها ميتاليك ولا شي بياس اللي كترد فيها الريفلي، كترد لا لوميير. ماشي دير الكارطون ولا راه مي الكارطون ما غاديش يرد الريفلي. اكزومبل شي بياس اللي هي اينوكس ولا تكون فيها مثلا شي حاجه اللي بحال الدجاج ولا كيرد لا ريفليكسيون، ولا حديده مثلا، ولا ما الكارطون ولا بلاستيك ولا ما يردناش الريفلي. دونك اون فوا الريفلي رجع كنعرفو بلي راه البياس اي ديتيكتي. هادو هما لي تيب دو كابتور سون كونتاك. كون هو ديسبوزيتيف دونطري كيكونو فيه نورمالمون دي كابتور. دونك هادشي اللي كاين بالنسبه للاركيتكتور. دونك انا جا بوي سور البوطون بوسوار باغ اكزومبل، غادي تفيرم هاد الكونتاك هذا، غادي دوز لي 24 من الانترفاس دونطري. الانترفاس دونطري غادي تكونفيرتي هاد السينيال دو 24 ا 5 فولت. البروسيسور غادي ما عنده بزاف ديال لي زونطري. باغ اكزومبل البروسيسور في لونطري باغ اكزومبل نيميرو 1 دازت له 5 فولت، انت راك كاتب له البروغرام دوزتي له البروغرام هنايا لا ميموار ديالو. بروغرام باغ اكزومبل كتب فيه نتايا دير فيه باغ اكزومبل لونغاج لادر، درتي لونطري نيميرو باغ اكزومبل لونطري نيميرو 1 جا بويسي لونطري نيميرو 1 غادي تاكتيفا لي واحد لا سورتي كيو 1. لونطري لا سورتي نيميرو 1 ساكتيف. لورسكو جو رولاش لو بوطون بوسوار هاد لا سورتي غادي تطفى. دونك هذا هو البروغرام اللي نقدر ندير ندوزو البيريفيريك دو بروغرام نكتبو هنايا، وغيدوز لانترفاس هنايا، يدوز الميموار دو بروغرام يتحط. ديك الساعه البروسيسور غادي يكومونيكي مع الميموار دو بروغرام، يبقى يقرا دائما البروغرام اللي فيها، كيقرا البروغرام اللي فيها، كيمشي كيقرا البروغرام وهنايا كيجبد دوك لي دوني اللي عنده اللي كاينين. بحال دابا عنده او 1 وعنده كيو 1، هادو هما لي دوني اللي كيعرف. دونك او 1 يقلب عليها اون فوا ايتيغال ا 1، شنو يدير؟ خصو يخرج لي في لا سورتي كيو 1 يخرج لي 1. دونك شنو يدير؟ لا سورتي نيميرو 1 غادي يخرج لي فيها. دونك في لا سورتي نيميرو 1 غادي يخرج 5 فولت وغادي تمشي لي للبورد. مثلا راه عندنا بزاف لي سورتي. هنا كانت لا سورتي نيميرو 2 دابا درت له كي 2 غادي يخرج لي هنايا في 2 غادي يخرج لي 5 فولت، يعني تتحول تولي لي 24 فولت. هنا تخرج 24 فولت وغادوز تخدم لي داك الريسيبتور اللي هو مبرونشي مع لا سورتي نيميرو 2. دونك هادي هي لاركيتكتور دان سيستيم اوتوماتيزي.